que no se puede confiar en el imperialismo, pero ni tantito así, nada. تشي جيفارا، المناضل الذي أصبحت صورته واسمه رمزا للنضال والتحرر في كل أرجاء العالم، الثوري الذي هجر حياة الرفاهية وكرس حياته للنضال دفاعا عن حقوق المظلوم والمضطهد، فشكل تهديدا هز عرش الإمبريالية وأصبح أهم أعدائها. تم إعدامه أثناء نضاله في بوليفيا بأمر من وكالة الاستخبارات الأمريكية CIA، لتصبح قصته مصدر إلهام للثوريين في كل مكان، وبات شهيد الصراع ضد الاستغلال والإمبريالية. ولد تشي جيفارا في مدينة روساريو في الأرجنتين عام 1928 لعائلة من الطبقة المتوسطة العليا، فكان منذ صغره يعطف على الفقراء، وكان شديد الحب للقراءة والتعلم، فكان يقرأ في التاريخ والاقتصاد والرياضيات والفلسفة والهندسة وعلم الاجتماع وغيرها. التحق تشي جيفارا بالجامعة ليدرس في كلية الطب، لكن حبه وأمله للسفر واستكشاف العالم دفعه لإيقاف دراسته الجامعية مؤقتا ليشرع إلى رحلة سفر حول قارة أمريكا اللاتينية. في هذه الرحلة بدأ جيفارا باستكشاف المناطق الشمالية والريفية في الأرجنتين، ومن ثم سافر لبقية بلدان القارة كتشيلي وبيرو وغيرها. خلال رحلته الشهيرة رأى حقيقة الظروف المعيشية للسكان من فقر ومرض وجوع، فبدأت تتضح له مظاهر الاستغلال المتفشية في الرأسمالية وأسباب تقسيم وتفرقة أمريكا اللاتينية. فهنا قال جيفارا أن عليه مساعدة المظلومين. عاد بعد ذلك للأرجنتين لإكمال دراسته، ومن ثم شرع للسفر مجددا لينتهي به المطاف في بلد غواتيمالا. كانت غواتيمالا من الضحايا العديدة للإمبريالية، فرأى فيها شركة يونايتد فروت كومباني الأمريكية التي باتت تستخدم البلاد وكأنها مزرعتها الخاصة للإنتاج الزراعي، فوصل احتكارها لحد منع الحكومة الغواتيمالية من بناء الطرق ليبقى اعتمادها على الشركة لتأمين المواصلات. بدأ الرئيس الغواتيمالي المنتخب ديمقراطيا ياكوبو أربينز بإصدار قوانين للإصلاح الزراعي التي أمرت بتأميم بعض من الأراضي التي يسيطر عليها شركة يونايتد فروت كومباني. رأت الشركة ذلك تهديدا لها، وأمرت الإدارة الأمريكية التي كان وزير خارجيتها مالك أسهم في الشركة بالإطاحة بحكومة أربينز. لم يكن جيفارا يريد أن يقف مكتوف الأيدي، فحاول تنظيم مقاومة ضد هذا المشروع، لكن محاولاته باءت بالفشل دون جدوى، ونجحت الولايات المتحدة في إسقاط حكومة أربينز واستبدالها بحكومة عسكرية ديكتاتورية، وأصبح جيفارا مطلوبا مما جعله يهجر البلاد. ثبتت أحداث غواتيمالا فهم جيفارا للإمبريالية، واتضح له ما كانت القوات الإمبريالية مستعدة لفعله لحماية نفوذها، فثبت إيمانه بضرورة محاربة المستعمر والإمبريالي وتوحيد صفوف المضطهدين. انتقل جيفارا للمكسيك، وهناك التقى براؤول وفيديل كاسترو، ثوريان من دولة كوبا. كانت كوبا تحت حكم الدكتاتور باتيستا الذي صعد للحكم بانقلاب أيده الولايات المتحدة، فجعل من بلاده المنتجع السياحي والباحة الخلفية لها. فامتلكت الشركات الأمريكية ما يزيد عن 70% من أراضي وموارد كوبا. عاشت معظم كوبا في فقر وأمية، وكان 49% من كل ثروتها يملكها 1% فقط من السكان، معظمهم مالكي ديار القمار. دعا كاسترو جيفارا لالتحاقه بالثورة ضد حكم باتيستا كممرض للثوار، ورأى جيفارا في ذلك فرصة كان ينتظرها بشدة ليحارب الإمبريالية بشكل منتظم. أبحرت فرقة الثوار من المكسيك باتجاه كوبا، كان عددهم حوالي 80 شخصا. سرعان وصولها إلى كوبا تلقت الفرقة هجوما من قوات باتيستا، وألقي القبض على معظمهم ليبقى منهم 20 فقط. في ذلك الوقت رمى جيفارا بمعداته الطبية وحمل الذخيرة التي أوقعها أحد رفاقه، وكانت تلك لحظة أساسية رمزت لوضعه الكفاح فوق الحياة المهنية كطبيب.
استغرقت الحرب سنوات عدة، وكان أداؤهم يدهش الأذهان. اعتمد فريق الثوار بشكل أساسي على حرب العصابات، وكانت جيوشهم لا تفوق بضع المئات في العدد، بينما كانت جيوش باتيستا تتراوح بين 35,000 و40,000. بفضل قوة إرادتهم استطاع الثوار أن يقطعوا الإمداد إلى جيوش باتيستا ومحاصرتهم، وكانت معركة سانتا كلارا أهم المعارك في هذه الحرب، وأدت إلى هزيمة حكومة باتيستا، وفر مصطحبا معه 300 مليون دولار. مع انتهاء حكم باتيستا أسس الثوار كوبا كدولة اشتراكية. خلال هذه الحرب، وعلى الرغم من شدة صعوبة ظروف الثوار، لم يتخلى جيفارا عن اهتمامه بالظروف المعيشية البائسة للسكان والمدارس، فألزم الجيوش بالإفراغ من وقتهم في كل يوم لتعليم الفلاحين والسكان الذين مكثوا معهم القراءة والكتابة. خلال فترة ما بعد الثورة، عمل جيفارا كوزير ومدرب عسكري وطبيب ودبلوماسي ومعلم، فمن إنجازاته قام بإصدار قوانين لتأمين الشركات والأراضي الزراعية، قام بتأسيس مستوصفات وجامعات، وقاد مدارس لمحو الأمية، حيث تقلصت الأمية في كوبا من 40% إلى 3% فقط. في دوره الدبلوماسي، عمل جيفارا كسفير للاشتراكية في العالم، فزار إندونيسيا والهند وسوريا والصين واليونان والكثير من البلدان حول العالم. بعد نصف عقد من توليه مناصب حكومية في كوبا، استقال جيفارا وترك رسالة وداع إلى فيديل كاسترو، وسافر جيفارا إلى الكونغو في أفريقيا. نالت الكونغو الاستقلال من بلجيكا حديثا، لكن سرعان ما أن نالت استقلالها وانتخبت أول حكومة ديمقراطية لها، تدخلت بلجيكا مجددا بمساعدة الولايات المتحدة والأمم المتحدة بتحريك انقلاب أطاح بالحكومة الجديدة وقتل رئيسها المنتخب لومومبا، لتحل محلها حكومة عسكرية ديكتاتورية قائدها موبوتو. اشتعلت ثورة السامبي التي قادها أنصار الرئيس المقتول لومومبا. قصد جيفارا الكونغو لمساعدة الثوار بما يستطيع ومحاربة الاستعمار الذي قصد إخضاع البلاد مجددا، لكن في مواجهة جيوش لدول عظمى وبسبب الانقسامات المتواجدة في صفوف الثوار التي أضعفتهم، كانت الثورة مشارفة للفشل. رفض جيفارا التراجع وصمم على أن يبقى ليحارب حتى لو أدى ذلك لمماته، لكن إلحاح رفاقه وإرسال كاسترو مبعوثين من كوبا ليحثا جيفارا على الرجوع نجحا في إقناع جيفارا ترك ساحة المعركة في الكونغو. سافر جيفارا مجددا قاصدا بوليفيا في أمريكا الجنوبية. هناك جمع وأسس جيشا لحرب العصابات، عمل على الإطاحة بالحكومة البوليفية، وقصد أن يشعل نار الثورة في بقية أمريكا اللاتينية. في البداية أحرز جيش جيفارا انتصارات كبيرة ضد الجيوش البوليفية، ولكن فقد جيفارا اتصاله مع كوبا بسبب عطل جهاز إرساله، ورفض الحزب الشيوعي البوليفي مساندته عكس توقعاته. ومع مساندة الولايات المتحدة لحكومة بوليفيا بشكل ضخم جدا، بدأت قوات الثورة تتراجع. في ظل الخسارة، عالج جيفارا طفلا لفلاح فقير وأخرج دودة من عينيه، لكن كشف الفلاح لوكالة الاستخبارات الأمريكية مكان جيفارا، واستطاعوا أن يقبضوا عليه حيا ويأسروه في مبنى لمدرسة ليتم استجوابه وإعدامه. على الرغم من حالته الحرجة وترقبه للموت، كان كل اهتمام جيفارا بالسكان وحالتهم المعيشية. تذمر جيفارا عن سوء أحوال المبنى المدرسي، وسأل من كانت توصل له الطعام ما إن كانت هذه حقا الظروف التي يدرس فيها الطلاب. عندما حان موعد إعدامه، كانت جملته الأخيرة لقاتله: أطلق النار يا جبان، فما أنت بقاتل إلا رجلا. وفعلا، مع رحيل جيفارا عن وجه الأرض، لم ترحل معه عاصفة الثورة، وبقي كيانه ليلهم المزيد من حركات التحرر التي جاءت سنوات وعقودا بعد استشهاده.
وترك أثرا خالدا في الدول التي حارب بها بشكل خاص والعالم بأجمع بشكل عام. فلعل أهم إنجازاته هي انتصار ثورة كوبا التي ما زالت صامدة بقوة بعد عقود طويلة على الرغم من قسوة الحصار ومحاولات تدميرها، وما زالت رائدة في مجالات عديدة كمجال الصحة والقضاء على التشرد. لكن أثره لم يقتصر على الإنجازات العسكرية، فهو من عزز الإحساس بوحدة المظلومين، واضعا حياته أمام الموت للدفاع عن المضطهدين في العديد من البلدان والقارات بشكل لا يتناقض مع قوميته. فوقف مع الشعب الجزائري ضد الاستعمار المدني وأيد القضية الفلسطينية، وترك ميراثا علميا ونظريا غنيا. فما زالت نظرياته العسكرية في كتابه عن حرب العصابات هامة لليوم، حتى أنها تدرس في أكبر الجامعات العسكرية الأمريكية. وفي كتاباته الأخرى فسر جيفارا أن تراكم رأس المال لدى الرأسماليين ليس بفعل جهدهم، بل إن هذا التراكم نتيجة استغلال لكمية هائلة من جهد الآخرين، ويسبب كمية هائلة من الفقر يحاول إخفاءها مؤيدو الرأسمالية. وتحدث جيفارا عن حد الرأسمالية لإنتاج الإنسان، فشرح أننا نبلغ مرتبتنا الإنسانية القصوى عندما لا يرتبط إنتاجنا بحاجتنا لبيع عملنا وأنفسنا كسلعة وحصولنا على جزء فقط من ثمار عملنا. فأصبح جيفارا قدوة للإيثار والتضحية، قدوة في الإصرار والإرادة، قدوة في العلم والتدريس، قدوة في الأخلاق، وقدوة في النضال والكفاح. وستظل عاصفة جيفارا حية وقوية، ولن تنتهي حتى أن تعصف بآخر شكل من أشكال الاستغلال على الأرض.